تونسية، مفخرة تونسية تكون اليوم على رأس من أهم المنظمات في إيطاليا، على رأس 48 ألف رجل أعمال إيطالي. من إيطاليا ناخذوها معنا بالتليفون مدام هيلا سوريا زناتي كولوني. صباح النور مدام، مرحبا بيك على موزايك فام. صباح الفل. صباح الخيرات. انتقت اللقب صحيح؟ وي بارفيتمون. تري بيان. ميرسي بوكو. يعيشك. مفخرة لتونس، مفخرة لينا. ما ترانيش كي نحكي نحس نجوم خارجة من عينيا، حاجة تهز المورال انه نلقاو اليوم توانسة ما شاء الله علينا في العالم، قاعدين نلقاهم في الصف الاول، قاعدين نلقاهم تبارك الله جرايد العالم والكل معترفين بقدراتهم بنجاحهم وتميزهم. انت منهم مدام. انت اليوم تم اختيارك على راس واحدة من اهم المنظمات في ايطاليا لرجال اعمال في ايطاليا. خلينا نقول انه المنظمة هذه تضم تقريبا 48 ألف شركة، معناها 48 ألف رجل أعمال، وتخدموا في قرابة 400 ألف خدام. يعطيك ألف صحة. قبل كل شيء نعاودوا لك تصفيقة كبيرة وهذه من قلوبنا راهو. ربي يفضلكم. يعيشكم. خلينا نسوق قبل مدام هيلا. انت من اب ايطالي وام تونسيه، قريت في تونس بدايه، كانت قرايه الباركور نتاعك نتاع القرايه الكل كان في تونس؟ اكزاكتومون. انا قريت في تونس، تولدت في تونس، كبرت في تونس، قريت في تونس وكملت الفاكولتي في تونس. تري بيان. واحد من احلام الوالده نتاعك قالت لك ماذا بيا كان تكون صاحبه شركات وتنجح ويظل حققت لها حلمها وبزياده ما شاء الله. الله يرحمها. سايتي بور موا اون غراند ايكول، مكتب عظيم برشا ليا، انا من اكبر المكاتب اللي انا قريت فيهم. الله يرحمها الله يرحمها. اي خلينا نحكي كيفاش الحلو انك ما قدمتش ترشحك وانك ما كنتش حتى حابه تترشح للمنصب هذايا والكل رشحوك. افكتيفمون صارت كونساي دادمينستراسيون كيف ما يصير كل 4 سنين. اللي يسمع فينا مدام هيلا، Confimi Industria, c'est la confédération نتاع الشركات، les entreprises industrielles الصناعات، الشركات الصناعية كلها في إيطاليا. عندها ممثلات نتاعها في شاك ريجيون، خاطر إيطاليا كل جهة نتاعها عندها اوتونومي، دونك كل on est représenté في 17 ريجيون في إيطاليا. تترأس على 48 ألف شركة. الشركات اللي نحن نمثلوهم شركات في ميدان لاندستري اوتوموبيل، في ميدان لاندستري شيميك، في ميدان لاندستري اغرو اليمنتير، في ميدان لاندستري des arts et métiers, l'industrie des services informatiques et de la digitalisation. عندنا برشا ميدان، beaucoup de secteurs اللي نحن نمثلوهم، وكل ريجيون تمثل وديفون les intérêts les droits نتاع الخدمة نتاع les chefs d'entreprise évidemment. والله احنا انا عندي ان برانسيب فوندامنتال، لازمنا نكونوا نحن اللي عندنا المناصب في الخارج، حتى اذا كان ماهوش منصب سياسي دو بوليتيك اندستريال، يلزمنا نكونوا احنا اللي نخدموا للي اصغر منا. دونك احنا كسوا في الشركات ولا كسوا في مناصب نتاع شركاتنا ما عندناش برشا بوسيبيليتي باش نغزروا للكراسي، سامحني في الكلمه. دونك ايفيدامون هذا احنا هنا العام هذايا كيف ما تعدى في تونس، كيف ما تعدى في فرنسا، كيف ما تعدى علينا نحن في ايطاليا، عام صعيب برشا، صعيب برشا في خدمتنا، وسورتو باش نجموا نمنعوا شركاتنا ونسمحوا لخدمتنا باش تكبر معنا ونجموا نكبروا شركاتنا. دونك اونيتمون السنه انا رفضت
la demande de candidature ما كانش في البرنامج اصلا في l'assemblée générale نتاعنا وفي الكونسي d'administration restreint طلبوا اللي كل adhérent il exprime son point de vue على الصعوبات اللي صارت علينا السنه. évidemment j'ai استدعيت الرؤساء الاخرين باش يقدموا leur candidature ou en leur disant que الوقت صعيب برشا il faut s'unir لازمنا نكونوا اليد في اليد ونساهموا باش نخليوا الكفاءات توصل في برشا ميدانات dans beaucoup de secteurs. En fin de compte, il y a eu une assemblée totalitaire طلبت مني باش نقدم الكانديداتور et ils ont voté à l'unanimité معناتها من ma présidence et de conséquence avec beaucoup d'humilité قبلت évidemment sachant que خدمة كبيرة برشا وبروجرام كبير برشا لازمنا نقوموا وفي وقت صعيب برشا مع الكورونا معناها العالم كله واقف وقت صعيب هذايا معناها مسؤولية أكبر تكون مسؤولية كبيرة surtout que نحنا les chiffres d'affaires نتاعنا في السيكتور اندستريال اللي نحنا on représente كالاغرواليمنتير طاح بأكثر من 43% dans la moyenne نتاع الشركات والمعامل. السيكتور نتاع الريستوراسيون كيف طاح من أكثر من 51% شيفر دافير نتاعهم. الشركات تعبين برشا. الخدامة الدولة الإيطالية أغارانتي للخدامة l'absence de licenciement حتى لشهر مارس. أما في شهر مارس 2021 برشا شركات باش يكونوا في dans l'obligation باش يعاودوا يخموا في البروغرام نتاعهم دي ressources humaines. دونك باش نتعرضوا لبرشا صعوبات et donc le mandat sera un mandat difficile باش نجربوا. باش نسألك مثلا في إيطاليا معناها في الأزمة هذه الشركات اليوم اللي تلقى روحها صعوبة باش تخدم وباش ولو كونفينمون وغيره معناها قاعدين مواصلين قاعدين يخلصوا في الخدامة شاريهم ولا منقصين لهم ولا كيفاش معمول بيه غادي في إيطاليا مثلا عندكم؟ لا احنا le système état معناتها le mécanisme qui est appliqué ici c'est un mécanisme d'assistance aux entreprises. احنا الشركات حتى لشهر مارس ما عندهمش الحق عندهم منع بات باش يطردوا الخدامه بلغتنا يطردوا الخدامه. il y a un programme de non licenciement. donc كيفاش يصير وقت اللي الشركه ما تخدم جو في ان اكزامبل معناتها شركه ريستوران مسكر ولا مقهى مسكر ولا سنتر ديستيتيك مسكر pour faire un exemple du quotidien عنده malheureusement لازم يخدم خاطر يخلص des charges fixes الكريوات الضوء حتى كان يا توجور دي شارج فيكس اي دو كونسيكونس الخدامه الكلهم في ديارهم خاطر مسكرين. دونك الدوله عملت سو كون ايطالي اسمها لا كاسا انتغراسيوني سيتادير كو لي زونتربريز ينجموا ما يخدموش الخدامه عندهم بوست دو ترافاي غارانتي وقت اللي ترجع لا سيتواسيون دو نون كونفينمون دو نو لوك داون ils reviennent à leurs activités. entre temps 80% من الشهريه est versé par le gouvernement italien dans les différentes caisses. الفلوس هذوما الكلهم اللي في لاكيس concernant ce genre de situation هما الفلوس جايين من الشركات من لي بريزيدون لي شيف دونتربريز. كل عام نحن على كل شهريه عندنا كوتا يلزمنا نصبوه في الكاس هذايا بيرميتون اي غارانتيسون وقت اللي تصير ازمه كيف ما قاعده تصير توا في العالم اجمع باش نجموا نساهموا. خدمتنا قاعدين اذا كان الخدامه قاعده في الديار احنا تبارك الله ما شاء الله وربي يسترنا احنا شركتنا ما وقفتش مي برشا شركات اخرى وقفوا على خاطر سو سون دي سيكتور نون اكتيف ا كوز دو لوك داون. مالوغوزمون هما خدمتهم في الديار 80% من شهريهم خالصين غراس سيت كاس دانتيغراسيون اسمها كاس دانتيغراسيون كاسا وبعد كي توفى وترجع تخدم نورمال بلاصتك مضمونه. Bien sûr, il y a un maintien dans le poste obligatoire. وفما زاده bien sûr en cas de reprise et lors de la reprise من بعد il y a d'autres programmes اللي توا الحكومه نتاعنا قاعده est en train de négocier pour comprendre كيفاش معناتها on va affronter مشكله le licenciement على خاطر فما شركات حتى اذا كانت الدوله باش تساهمهم 3 شهور 4 شهور 5 شهور grâce à cette caisse
لازم يكونوا des programmes négociés pour une sortie خاطر malheureusement فما شركات صعبت عليهم برشا au point اللي قاعدين يخموا باش يسكروا. C'est vrai que نحنا في الميدان نتاعنا نحنا في السيكتور نتاعنا نحنا les risques de licenciement أقل من 5%. Donc احنا فرحانين برشا خاطر الشركات surtout les chefs d'entreprise قرروا pour que cette fois-ci ils soient solidaires et que l'on mette plus on investisse plus sur le risque d'entreprise اللي عندنا que dans les années normales. Donc il y a une grande solidarité. Il y a une très grande solidarité. مدام هيلا قداش عندك ما جيتش لتونس؟ والله peut-être عامين. عندك عامين. هاي ريحة البلاد باش توصلك معنا على موزايك كافيه مرة أخرى. فرحانين إنه سمعنا صوتك وفرحانين بيك. نعاود نذكر معنا هالة سوريا زناتي كولوني، وحدة هي رئيسة واحدة من أهم منظمات اليوم في إيطاليا، مازال كي تم انتخابها. المنظمة هذه اللي فيها أكثر من 48 ألف شركة وأكثر من 48 ألف رجل أعمال ويخدموا في 400 ألف خدام. نهارك زين وإن شاء الله نشوفوك ديما متألقة ومتقدمة. وفما غناية قلت لي ماذا بيا مصاب كان نسمع منها شوية. شنية؟ شفتك مرة متعدية. لا خاطرك إلا نهارك زين وشرفنا ونورتنا. اون فيغتي لتونس. نخلي لك الكلمة ليك تفضل. كان عندك ديديكاس تحب توصلها للعائلة هوني في تونس مدام هيلا تفضل. والله أنا نحب نقول للتوانسة الكل اللي في تونس واللي في الخارج حاجة مهمة برشا اللي اليوم لازمنا نخدموا مع بعضنا اليد في اليد باش نرجعوا المستثمرين لبلادنا ونرجعوهم يغزروا لنا. رجال الأعمال الكل يغزروا لنا بعين كبيرة خاطرها تونس كبيرة. دونك يعيشكم يفضلكم سويون أوني ونسيبوا المشاكل ونغزروا مع بعضنا خدمة يد في اليد باش تونس ترجع عالية في عينين العالم أجمع. مدام هيلا ليك انتي نبيها كراولي شفتك مرة.